الذاكرة. عيون الذاكرة حصة ثقافية سياحية تعي بتاريخ وهران، معالمها السياحية، شخصيتها، أساطيرها عبر الزمن. يأتيكم كل يوم سبت مع أورابح ماسينيسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعي الكرام، صباح الخير عليكم، صباح الخير والربح على كل المستمعين الإذاعة الجزائرية بوهران. اليوم اخترنا لكم شباب، موضوع شباب، أنا وهو المدينة، لا فيل دور. وهذه شحال وانا نحوس باش ندير حاجة على المدينة، باسكو صاي وليت نتنرفا. يحضروا معايا بون الاخ والصديق والمحب الباتريموان والمدافع على التاريخ مدينه وهران، الاخ قويدر مطاير، رئيس جمعيه الافق الجميل لسانتا كروز. مرحبا بك. مرحبا بك سيدي. بادئا من بدء مستمعي الكرام، غادي نفرحوكم اليوم. عندنا اون تري بون نوفال، عندنا خبر شباب يفرح، انا وهو الحمد لله. اون فيان دو هذا وين تصنف حي سيد الهواري كقطاع محفوظ وطنيا، معناتها سي لو سيكتور سيد الهواري الي بروتيجي هكا، الي كلاسي كوم سيكتور سوفغاردي. Alors déjà قويدر المطاير، مرحبا بك. الله فيك. قبل ما نروحوا للمدينه، عطينا غير اون ايدي على لو سيكتور سوفغاردي سي الواري كون فيان دو ليكلاسينه. جوستومون انا تمنيت باش في الاحتفال تاع يوم المدينه كون درناه تحت هذا الشعار وهذه المعلومه اللي تنجم تعطي نوعيه للحفاظ على التراث في مدينه وهران. نعرفوا باللي كاين طريقه تاع الحفاظ على التراث، كنا نهتموا غير بالمعالم التاريخيه. الان في القانون 98/04 يعتبر ان المعالم التاريخيه جايه في قطاع، في حي، في مدينه، عندها بعض المميزات، وبدات الجزائر تطبق هذه الطريقه في القصبه، في السويقه، في قسنطينه، في الغواط، في دليس، والآن في وهران. ويكون بالك نقاش شوية معمق، لأن القضية ماهيش غير ان ديكري بور لا سوفغارد، بيلاق المشاركة تاع لي زاكتور، لي زيتيليزاتور، لي بروبريتير. اللي جاي من بعد جاي اكثر من اللي فات. الصح هو اللي راه جاي. جوستومون بون على لوكازيون دو لا جورني دو لا فيل، انا عندي واحد السؤال اللي باين نطرحه لك قويدر، طون كمهتم ومحب للمدينه. لو مو لا فيل، كلمه المدينه شتعني ليك انت كقويدر مطاير قبل نروحوا بريزيدون دو لاسوسياسيون؟ المدينه جايه ديجا مستخرجه من التمدن. كيفاش هذا التمدن، كيف الانسان كان عايش، وكيف كي دار المدينه تمدن. كنعرفوا التاريخ، ما قبل التاريخ الانسان كان عايش في الريف، كان يعيش بالصيد ولكن في النيوليتيك 10,000 قرن قبل الميلاد، 10,000 سنه 10,000 سنه قبل الميلاد، تأسست اول مدينه في التاريخ لحد الان، حد الاكتشافات تاع الان، وهي مدينه جيريكو. جيريكو الاسمية تاعها أريحة بالعربية، موجودة في الضفة الغربية في فلسطين. الإنسان إلى وصل درت المدينة لأن كاين تطور، وبغى يزيد في نوعية في التطور تاعه، خلق هذيك المدينة اللي كانت معروفة بالميوراي تاعها. مم حتى في لا بيبل يتكلموا على مدينة جيريكو. لكن كاين كما في لبنان مثلا بعض اللي يقولوا مدينة بيبلوس، هي ماشي بعيدة عليها على كل حال. المهم المدن خرجت في الناحية وين كانت الحضارة الإنسانية، والحضارة الإنسانية خرجت في ما بين الرافدين، في العراق، في الحالي، سوريا، يعني في الشام، وين كان الويدان الكبار، دجلة والفرات والنيل. حضارة نبعت
نبعت الحضاره، نبع معها الدول، نبع معها المدن. والمدينه كي نتنقلوا من الريف للمدينه باش نتقيدوا بشروط والتزامات، لان غادي نعيشوا في رحبه، في مكان مغلوق، عنده قوانين تاع دخول تاع خروج تاع معاملات تاع الى اخره. وهذا يعتبر تمدن. يعني من الريف ونكون عندنا حريه تقريبا مطلقه، كي ندخلوا في المدينه نتقيدوا بدي سيفيليتي اوربان، بمعاملات تاع مدينه جديده نوعيه ما كناش نعرفوها افون في الريف ولا في الباديه. عندها اخلاقيات نتاعها اللي لازم تحترم، سينو المدينه تولي بيركو. جيستومون انا جايين هذا بيت القصيد هذا غير باش نذكروا مستمعي الكرام اللي بغي يشارك معنا في الحوار هذا على المدينه وعلى وهران، مدينه وهران. ارقام اذاعه وهران 041 28 35 50 الى غايه 53. مرحبا بهم، مكالمتهم الهاتفيه. الوغ سؤال ثاني، مدينة وهران. الوغ مدينة وهران عبر التاريخ وهاد الظاهرة تاع يعني توجه سكان الأرياف والبادية للمدينة. بون بالمدينة يعني كامل خاصة وهران. هي في الحق المدينة تاع وهران كما يقولوا ما عندهاش الزهر. جاية عند البحر. من جاية عند البحر يعني كاين بزاف قوات خارجيه اهتمت باش تستعمر هذه المدينه. مثلا مدن كما قسنطينه ولا تلمسان اللي جايين داخل ما تاثروش بزاف بهذه المعارك وبهذا التاريخ. وهذا الموقع الاستراتيجي البحري تاعها اجعلها يعني تعيش تنقل عدة نتاع السكان تاعها. الاسبان كي دخلوا وخرجوا كاع العرب المسلمين، بعد حنا كي جينا خرجنا كل شيء من بعد الاتراك. هذا جعل باللي المدينه ما لقاش التوازن تاعها، ولكن ما بين والزياده التاليه كي عند الاستقلال وهران كان فيها 300,000 بيض. شوف نقبوا في هذه باسكو سي انتريسون لو تام هذا صافي لونطون نحوس نجبد هذاك جبدتها معك سي تري انتريسون. شو ندو غير بعد المكالمات الهاتفيه الناس تعيط ونعاود نرجعوا لك اخ ويدر مع اول مكالمه هاتفيه. الو صباح الخير. صباح الخير. شكرا pour l'émission, c'est très instructif. مرحبا بك. الله يبارك فيك. Alors là j'ai une petite information concernant un grand sociologue الله يرحمه, c'est Mohamed Boukhobza. Oui, Allah يرحمه. Et c'est une affirmation presque basée sur des statistiques, hein. D'accord. Oui, يقول لك باللي avant la colonisation, c'est presque 90% de la population vivait dans la zone rurale. D'accord. Et la population rurale n'était jamais intéressée par aller vivre en ville. D'accord. La preuve en 62, moins de 23% de la population qui a عايشين في المدن. Les 3/4 de la population algérienne c'est la zone rurale. Oui. Donc je pense que le départ massif des Européens, c'est l'indépendance, où la population تكون عندها incité un petit peu à venir vivre en ville, et c'est pour cela que la population urbaine actuelle a des origines rurales. شكرا بارك الله فيك. بارك الله فيك. شكرا. ندو مكالمة هاتفية أخرى. ألو صباح الخير. صباح الخير. مرحبا بك. كيفك خويا؟ والله الحمد لله. مرحبا بك. صباح بيبي. صافا تخي بيان. مرحبا بك أخي. غادي نقول لك راني متولع بهاد ليميسيون. شكرا بارك الله فيك. الله يعطيك الصحة. ماشي طونطون مالا ماشي نسمعك غايا. معليش نقول لك عاود الاتصال، احنا نسمعوا فيك معايا بس عاود الاتصال. معليش. مرحبا بك. اسمعني. والسؤال تاعك تفضل. اشكر السيد اللي راه معاك. نعم. نقول له وهران محظوظه بارسا استراتيجي بارسا جو استراتيجي. يعني الموقع تاعها هو السؤال تاعي اللي بغيت نطرحها لك سي ماسيميتا. تفضل اخي تفضل. ابري 50 ans d'indépendance حنا شايزنا في الوهران من غير الشيراتون. الله يشكرك بارك الله فيك. اسمعني. تفضل. كان عندي لقاء مع مسيو بن قادر لونسيان مير. تحياتنا دايا. قلت له علاش ما نديروش اسم تاع مدينه وهران في جبل مرجاجو.
كيما هوليوود. كيما هوليوود. اسمعني واه تفضل. قال لي واه منا وهذه مشروع اون فافوار ابري عاود لو ميم بروبليم جو ليكسبوزي تاعنا زينو حسام. ثاني واه منا عاود لو ميم بروبليم جو ليكسبوزي نور الدين بوخاتم. اسكو هادو لي مير دورون ils n'ont pas لو طون الوهرن ولا ما يزيدوش فيها حاجه؟ معليش حنا الدور الاذاعه الجزائريه بورانا او كونتخا حنا نعاونوا تو الموند في هذا الشيء هذا. لا ماشي نعاونوا، اذا كنعاونوا وهرا بارك الله فيك. نزيدوا فيها. هما شو لي فرونسي خلونا، لي اسبانيول خلونا، مي حنا اون طون كاجيري ما خلينا والو. الجايين جايين. نشكروك بارك الله فيك اخي جيستومون. الوغ حبسنا في مدينه وهران، على بالك بلي واحد كيخمم يقول لك بلي وهران خلاتها فرنسا خلاها اسبانيول. اسكو انت راك مع هذه ليدي مع هذه الفكره هذه؟ شوف حنايا من الاستقلال لهنا بنينا اكثر في السكان، بنينا اكثر من فرنسا في 50 عام، اكثر من اللي بناتها فرنسا في قرن و30 عام. هذه ستاتيستيك. ولكن ديجا معلومه شابه، ولكن ما بديناش مدينه. بارك الله فيك. ما بديناش مدينه. دروك المدينه شتا هي واش وين رحنا نبنوا؟ بير الجير كملناها، بالقايد غادي نكملوها، تليلات انا خارج على برا رايحين للمسرقين. دونك خرجنا على المدينه، درنا سكاني بزاف، بس هذه ماشي مدينه، سي دي لوجمون. C'est pas une ville, parce que la ville c'est tout un système complexe, réfléchi avec des plans. La preuve, il n'y a pas de plan. Wahran Tmcha sans plan. Je rappelle, c'est Massini ça, le Oran était régi par le règlement des rues de Paris, en 1990. Voilà. Maintenant, les rues d'Oran sont régies par quel règlement? Moi j'étais à l'urbanisme et je tâtonnais. Par quel règlement précis? Tous les 10-20 ans, il y avait un plan de réflexion sur la ville. Il n'y a plus de plan depuis l'adoption du BDO en 1995. Le BDO qui داروا هذا التخطيط نتاع العمران نتاع وهران عنده 25 سنة. في 10 سنين كلينا الأراضي. Donc le plan il doit être mis à jour. Le plan اللي قدمه الوالي l'ancien, le plan de métropolisation تاع 25 مليار دورو. C'est un plan, c'est des programmes d'investissement. غادي نبنوا هذه ونديروا هذه. Les cités. بصح il y a pas de plan, il y a pas un projet urbain. حنا شي خصنا في وهران إلا قلنا لو بروجي urbain تاع وهران. Un centre ville واحد آخر كيما وهران. Voilà. Le projet urbain هذه سي اون ميثودولوجي. سي باسكو شحال من واحد كي نقول لها بروجي اوربان يفهم باللي اش غادي نبنيو كلشي. لا، لو بروجي اوربان سي ان روتور سور لا فيل. سي ان روتور سور لا فيل باش نعاودوا نشوفوا من نظره جديده 50 عام من بعد كي غادي نردوا هذه وهران. دوطون بليس كو هي دو فونسي كي se libère. راحنا نديروا لي ريلوجمون فلونتور. يا دي فونسي كي se libère سونتر فيل، ويا دي فريش لي زوزين وهذوك تاع الاخر اللي خصهم يخرجوا يخرجوا برا. دونك il faut qu'il y ait un retour sur la ville. Ou le retour sur la ville, la méthodologie, c'est le projet urbain. Il y a des villes avec lesquelles on est jumelé, كيما بوردو بداو في البروجي urbain. نجموا نستفادوا من التجربه تاعهم. حنا اقترحنا باش يكون لا ديسكوسيون sur le projet urbain، باش la vision de la ville تبدل au moins l'image de la ville. C'est vrai, on peut pas dans 25 ans savoir comment que la ville va être, mais on peut avoir une idée de l'image. Il y a la Calère. C'est un espace de plusieurs hectares. Oui. Il y a le secteur sauvegardé. Comment faire en sorte que le patrimoine ne soit pas contre l'urbanisme, mais l'urbanisme, mais affiche le patrimoine. Comment combiner les deux? Quel est le plateau Moul Abdelkader, un site de villégiature? Quelle est l'ouverture sur la mer, Tal Bahar? Donc tout ça, il nous faut khota. والخطة معروفة في العالم كوم ميثودولوجي اسمها المشروع العمراني. هذا المشروع العمراني ما كانش في وهران. سي بور سولا اون نافيغ ا فيو. صح جوستومون داني ميم نشوفوا باغ اكزومبل خارج مدينه وهران هذوك لي سيتي جدد لا مي تبناو يطلعوا مي يا با دي اسباس فير، ما كانش دي بلاصات، ما كانش اسواق باغ اكزومبل، ما كانش اسواق، ما كانش تنظيم دون سو سونس. يا با ديكيبمون، يا با دو ليان مع المدينه. المدينه تقعد وهران. دونك من نديروا باغ اكزومبل حي الصباح من بعد نبقوا نتكاكاو، قال خاص المدرسه، خاص كوميساريا. كي ما تنبت الباطمه ينبت معها ليكيبمون. باش علاش؟ باسكو الناس غادي يعيشوا في رحبه، وباش يعيشوا في رحبه عندهم ان اسباس كومان، وهذاك الاسباس كومان يدوا فافوريزي لو فيفر انصومبل.
باش يعيشوا في رحبه بسلام بفرح بالاخر. باسكو كيما هاد بعد الطريقه سي لا فيولونس. وحنا اون ريان انفونتي، هذه دارت في اوروبا مور لا دوزيام غير مونديال، داروا هذا الشيء وخلقوا راهم يهدوا فيهم. احنا صح كاين لورجونس، مي لورجونس مي اون ميم طون هذه لورجونس معها الدراهم. دونك ان باتيمون كي بوس افيك لوي ان ايكيبمون، بوس افيك لوي ان ستاد، une piscine, une bibliothèque, des salles de mariage, des salles de fête, إلى آخره، باش يلقاو روحهم. جيستومون surtout le transport, il faut qu'il soit bien transporté. جيستومون دوك نخلي المستمعين الكرام مع عناوين النشرة، نعاود نرجع لكم غير في واش اختلاف بين سونتر فيل تاع بكري وتاع دروك. عيون الذاكرة. عيون الذاكرة حصة ثقافية سياحية تعي بتاريخ وهران، معالمها السياحية، شخصيتها، أساطيرها عبر الزمن. يأتيكم كل يوم سبت مع أوربح ماسينسا. دائما معكم مستمعين مدينة مستمعين إذاعة جزائر بوهران، ودائما مع موضوع اليوم أنه هو المدينة. اللي استضفنا السيد مطير قويدر اللي هو محب ومهتم بالتراث مدينة وهران، وأيضا هو رئيس جمعية الأفق الجميل لمدينة وهران. الوغ السؤال تاعي كنا الساعة قلتها لك، كي تمشى في سونتر فيل خيرو نيمبورت كال ريال ولا نيمبورت كال بولفار، تمشى لي باتيمون كي دايرين، فيرفورجي كي دايرين، لي بالكون كي دايرين، لي بلاصات انسي دو سويت. بون تروح ان اوتر كارتي جديد، جو سي با نيمبورت كال كارتي جديد وتمشى يا درا، هو الفرق. شوف الفرق هو ان قبل الاركيتكتور كان عندها تسميه، الاركيتكت كان يسني الاخر ويتبع لي طوندونس اركيتكتورال. دروك حنايا سي دي موديل بريس كاع كيف سي سكون ابل الاركيتكتور سون نوم، ما عندهاش. مثلا نعطيك مثل فروندمير، كل ايماب واحد ديفيرون دو لوطر، كل ايماب وكل واحد بالتسميه تاعه وكل واحد بالاركيتكت تاعه. حنا قلنا نديروا لو برولونجمون تاع الفروندمير اللي رايح مشيت العقيد، كاع لي زيماب اللي تشابهوا. دونك هنا ديجا راح نشوفوا الفرق. تعود باغ اكزومبل في السونتر فيل تلقى كاع لي طوندونس اركيتكتورال تاع ذاك الوقت، تلقى العثمانيان، نابليونيان، تلقى لار ديكو، لار نوفو، لو نيو موريسك، متحف. بوركوا؟ باسكو يلاق الاركيتكتور تتبع وقتها، هذه الاولى. وثانيا لا فاساد في بارتي دو ليسباس بوبليك، ني با بريفي. ما ينجمش واحد يدير لا فاساد اللي بغا. واللي راهم يبناو دروك هذا الزاج، بوركو هذا الزاج حاجه مودرن زعما. سي با سا لا مودرنيتي doit aussi s'imprégner des réalités socio-économiques du pays. نعطيك نقطه كذلك في البرنامج تاع لا ميتروبوليزاسيون تاع لا فيل دورون بريزونتي با لونسيان والي، فيها بوبري اونتر 20 25 مليار دورو. تنجم تطلع بلاد ماشي غير مدينه. aucune signature aucune d'un grand architecte ما دخل فيها. تحكم باغ اكزومبل مارسي، من داروها عاصمه الثقافه الاوروبيه، داروا دو مونيمون دو غراند سيناتور، لو موزي et la maison Méditerranée, deux grandes signatures, une attraction touristique, tout le monde entier en parle. Zaha Hadid, qui est une architecte irakienne, d'origine irakienne, qui a signé partout dans le monde, notamment dans le monde arabe. Et elle est le premier gratte-ciel au centre-ville de Marseille. Et les Marseillais sont fiers de dire qu'on a un immeuble Zaha Hadid. تروح للأردن وين ما تروح تلقى لا سيناتور تاع زها حديد. علاش هذه احنا ما نجموش نجيبوها؟ نحكموا المساجد. المساجد يفوق سا سوا دي غران سيناتور. في وقت الرئيس الراحل هواري بومدين طلب مني مير، قال له دير لي مسجد، دار له مسجد. غادي نديروا تصويره في فيسبوك وتشوفها. كي شافها الرئيس قال له عندي درت لي مسجد تاع الطوري في البحر قبل ما يديروا المسجد تاع دار البيضاء في المغرب. اون موسكي ادابتي ا نوتر طون. دروك شنو حنا نديروا؟
حكم دير باسكاري وكلشي. هذه باسكاري والميناري وكلشي، هادو الموحدين والمرابطين والاندلس اجتهدوا في وقتهم، خرجوا اجتهاد عندهم. خرج تاعه. دروك حنا بالتكنولوجيا بلي ماتيريو بلا والو مازال كما قال ابن رشد راحنا في المنقول. وين تا المعقول؟ نعم، نذكروا غير مستمعين إذاعة الجزائرية وهران بأرقام الهاتف اللي هما 041 28 35 50 إلى غاية 53. مرحبا بهم ومكالمتهم الهاتفية. الوغ كاين واحد السؤال آخر ثاني جيمغي بيان ندو مكالمة هاتفية. ألو جمال، مرحبا بك. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك أخي. الله يسترك، الله يرحم الوالدين. حنا عندنا نصف قرن من الاستقلال. نيشان احنا شادنا مدينة وهران من نهار اللي خرجت فرنسا لدروك ما درنا والو. ما نزادش على السونتر فيل تاع وهران غرام. لحد الان ما زلنا وين نبغوا نحوسوا ولا نبغوا نفازوا نروحوا السونتر فيل تاع وهران. بغينا نشلو دي فيتمون نروحوا السونتر فيل تاع وهران. بغينا نخرجوا كعطبه في السونتر فيل تاع وهران. الضغط على السونتر فيل تاع وهران بزاف. احنا نورمالمون هذيك العقد لطفي، ذاك البني راه في العقد لطفي اللي انا ما عندي انا هذاك بين فوضوي واحد فوق واحد اللي زعما ما كان والو اللي اركيتكتور اللي كانت نورمالمون هذيك العقد لطفي كانت نورمالمون متوسعه على السونتر فيل دورون. الشغال السونتر فيل دورون مودرن اللي فيها لي سونتر كوميرسيال، اللي فيها لي سونتر دو لوازير، اللي فيها دي باتيمون كيما قال لك خويا سيني شابين. هي ما درنا والو. حد زعما مازلنا نقعدوا في السونتر، مازال الفروندمار قاعدين اللي بلاد فرنسا قاعدين نروحوا لها. ما كان اسباس فير اللي تفتخر به تقول الحكومه تاعنا هي اللي دارتها ولا هي ما كان والو. خويا هذا اللي احنا وهران ميتروبول باش ميتروبول جيستومون اخ ميتروبول وهران بالحاجات اللي ديرهم نتايا. دير موليمون اللي هو شباب ولا دير حاجه اللي راك مغموم اللي هذا راه بزاف. معليش هذيك شويه هذوك لي بريفي راهم يديروا كيما راهم شويه نديروا وهران توليزينا ان شاء الله. حنا ما درنا والو. جيستومون مازلنا قاعدين غير في السونتر فيل تاع وهران اللي بناتها فرنسا. جيستومون تروح فرنسا عادي تخرج والله. جمال راك مغموم. جمال الغيره تاع وهران مكان على بالي شو جمال غادي تولي ميتروبول. غادي يخسروا فيها دراهم كبار وهران فيها دي بروجي. معليش جمال الواقع ما كان والو. جمال ما جمال راك مغموم اكثر من انت. معليش غير بالسياسه. شوف غير هاد السياسه وهران غادي باش يستمر دروك ترموا هذوك بولفار تاع الخميسي وين ترمم. شوف نظره شابه بزاف. صح. شوف اخ جمال هذاك البني اللي تبنى زعما مازال لحد الان يخلع وين واحد يشوفها كيما سبحان الله يقول سبحان الله. شكرا اخ جمال. جيستومون سي لوكازيون الصباح كانوا فوضوي واحد كذا واحد داروه فوضوي واحد جا شكرك اخ جمال مغمومه اكثر منا عباك كذا. ندو مكالمه اخرى. اخ عبد الكريم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. الله يبارك فيك الله يعزك على هذه الحصه. شكرا مرحبا بك. جيت الله يخليك عندي واحد كاستيون. في مدينه وهران كي تدخل مدينه وهران للسونتر فيل بروحك بلي راك في مدينه ولكن كي تخرج من مدينه وهران باغ اكزومبل غير حي الصباح ولا حي الياسمين ولا وين ما تدور راسك تلقى البيطون. ما كاينش لي زيسباس فير، ما كاينش الناس وين تروح. مدينه وهران شوهنا لها حنا ماشي ما نقولوش غير السلطات، لا حنا الشعب لازم ننظفوا مدينه وهران. يمكن الله يخليك نتايا تروح لاي بلاصه واحده اخرى باغ اكزومبل غير الولايات المجاوره تلقى في وسط سونتر فيل تلقى دي زيسباس فير، تلقى النقاوه، تلقى بالك لا بانتور مام في لا بانتور تاع لي باتي. لو كان نعطوا غير واحد الواجهه هكذا صغيره غير لي باتين بنتلهم كاع كيف هكذا سيرتو مع الجهه تاع فروندمار مع سونتر فيل مع نحسوا بلي عندنا مدينه. بارك الله فيك. شكرا الله يعطيك الصحه. نشكرك على المشاركه معنا. مكالمه اخرى. الو اخ سليمان مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. خويا لاباس؟ الحمد لله. مرحبا بك خويا. والله الحمد لله. معك سليمان من قنبيطه. مرحبا بك. نسيو الطاكسيه راني نسوق ونسمع في الحصه تاعكم شباب بزاف كل مره. ابا كاري اللوطو وهضر معنا. ما تنساش تفرقاب. اتونسيون لكم ما نحكمكمش. مرحبا بك خويا. الله يحفظك. والله سي فريمون اليوم موضوع انتيريسون.
غير بغيت نعطي بتي بوان ديك وهران يخدموها ولادها. الوغ جوستومون على هذا الشيء عرضنا الاخ ميطا يقودر غيعطينا لي فيتور بروجي كيما تاع السونتر فيل غادي نهضروا عليه دروك وغيتسمعوا الاجابه ان شاء الله اترافير امواج اذاعه الباهيه. فوالا كيقولوا كونسيرن على لونيفرسيتي وباش جوستومون كاين خير نورمالمون ان شاء الله كاين كيما نقولوا مع الوقت زعما باش قاروا واحد يمشي من بلاد واحده اخرى ولا باش والي ولا حنا اوني توز ديجا شوف حنا او كونترير حنا الهدف تاعنا نشكروك الاخ سيمان سيتي بسيتي هما بارك الله فيك الاخ سيمان. الاخ وليد الو مساء الخير. ومساء الخير مرحبا. الله يخليك بغيت نشارك في الحصه. تفضل مرحبا بك. الو تفضل مرحبا بك. الو نعم. اولا نوجه تحيه للسي خويدر مطاير اللي راح يمثل الجمعيات اللي تدافع وتحافظ على وهران، احنا ابناء وهران. ثانيا بغيت نريزومي احنا ماشي من هذوك اللي قلبها راه معمر ويفرغ في البوست نو. لا ما سمعنيش او كونترير احنا ما عندناش يفوار غير لافون. هاد الجمعيات لازم يكونوا بزاف، ما يكونش وحده ولا زوج في مدينه كيما وهران. لازم يكونوا بزاف ولازم الترسانه القانونيه تتبدل. على سبيل المثال القضيه تاع البي دي اللي هضر عليها السي خويدر، لازم لا فيل كوم اورون ولا كونتينا ولا الجي ولا لازم يكون فيها ان اركيتكت شاف سي لي لو باترون كي شابوت توت لي اوبيراسيون d'agrandissement ولا كرياسيون ولا كو سوا يكون لازم يكون جزائري بيان سور. Il se fait conseiller par des bureaux d'études de renom parce que Oran ça va pas se répéter dans l'histoire. Oran c'est unique dans l'histoire. واش انا نهضروا واش انا نقول على هذا الشيء. فوالا دونك انت ثاني سي ما سينيكارك بالحصص مفيده جدا. بارك الله فيك الله يعطيك ما تسولناش. ولا نكونوا نشوفوا الماضي راه كاين شروخ كبيره فيما يخص اليورماليزم. على سبيل المثال في الاندلس راهم بناو اوتيل سور لي فيستيج رومان فينيسيان في وهران دي اوتيل ما نقولوش شكون هما بناوهم en dépit des règles d'urbanisme. Par exemple, مش عارف قضية يكون مثلا اليوربانيزم يحكم فيه الولي نو. اليوربانيزم عمره ما يحكم فيه الولي، لازم يكون سوبيريور على الولي. بارك الله فيك اخ وليد. كنا هضرنا باللي كاين دي زيرجونس والناس راهي مغبونه والناس عندها دونك سي اكوز سا اللي تبناو هذوك لي سيتي تاع لافافيز اي اون ميم طون يا ان بروجي كيما قلنا تاع شوف باسكو اللي يهضروا على وهران توجور يكونوا مغمومين. شوف en 62 Oran était la ville la mieux équipée d'Algérie. Le stade Zabana, mais il n'y avait pas un stade pareil par exemple à Alger. Il y avait plus de stades, plus de piscines, plus de cinéma. Quand on était 200 000 habitants en 62 هذه مر الاستقلال. Maintenant رحنا 1,2 million on ne peut pas trouver une salle pour faire une conférence pour 200 personnes. La piscine ما كانش. خلينا من la piscine une salle pour faire une petite conférence ما كانش. Mais on peut trouver une salle تاع 3500 places في الميديا. وهذا هو البروبليم تاع الاخر. سي بور سولا قلت لك نولوا للمشروع تاع لو روتور سور لا فيل، لو روتور سور لو سونتر. كيفاه نولوا لو سونتر؟ اولا مثلا كاين باغ اكزومبل دي بروجي ستركتورون. احنا فكرنا في الجمعيه وقدمناها في لاميري وقدمناها لوزير الداخليه على ليبوك دو فير ان فيادوك. دابور يفو ريغلي ان بروبليم مع البلونتور يحسوا روحهم معزولين. يقول لك احنا طالعين لوهران. دونك نو افون بروبوزي لو فيادوك كي تاع ليتود. دونك يورا ان غران بون كي فا ريليي وهران مع بلونتور. فكره شابه بزاف هذه الاول. وهذه الفكره مين جبناها من لي زارشيف 1912 من بلون غاسير. ثانيا لو بلون دو ريستركتوراسيون دو سونتر فيل. على بالك باللي عندنا اون سيل بلاص هذه ساحه اول نوفمبر هي بلاص دار فيها 100 متر بار سومون 10,000 متر كاري ناقصه بزاف. الاقتراح شتاهو؟ الاقتراح هو ان يتنقل مركز الاعلام تاع الجيش الوطني الشعبي يتنقل في مكان اخر وهذيك تنضم للساحه اول نوفمبر. اول مره الساحه تولي عندها 20,000 متر مربع. وزيتي داكور نورمالمون قابلين. هذه النقطه في مارس 2008 تقررت وقدمت شخصيا الاقتراح امام وزير الداخليه، امام ممثلين القطاع العسكري، الوالي الى اخره، وتقبلت وكاين ديسيزيون دو ليطا ماجور. ومام المكان وين يتنقل للمركز
معروف سي لا سونترال ليتير دورون حي البدر غير اون بارتي. مانيش عارف من بعد علاش ما القضيه مي هذه سي لا سول بوسيبيليتي جو دي بيان لا سول بوسيبيليتي دو ريستركتوراسيون دو سونتر فيل. سينو غادي يقعد هكاك ويموت كيما هكاك. il n'a plus aucune vie. Alors que le centre-ville, c'est vraiment le lieu de rendez-vous, le lieu de la promenade, le lieu du village. وزيد بزيادة كي نديرو هذه كاين جونكسيون مع تو سكي باتريمون لو روسال كازار غادي يكون تانيك مشروع تهيئة. كاين اون ريلاسيون مع قصر البي، كاين اون ريلاسيون مع بروموناد ليطون. كل هذا اونتر بارونتيز في لا بروموناد ليطون بلا فيردور كانوا كاتبين وهران السيد اللي كان يتكلم على دونك من تجي من الباخره تشوف وهران مكتوبه اون فلور. هذه ديجا سي بوسيبل دو لا ريفير dans le cadre du projet maintenant تاع لا بروموناد ليطون. دونك هاد لي بروبوزيسيون سون دي بروبوزيسيون ستركتورون باسكو علاه كي تطبقهم كاين نتائج ايجابيه وغير نتائج ايجابيه. بوكين كيسيون دونك جات لي في راسي كي هضرنا على بروموناد ليطون ما قدوش نكريو ان اوتر بروموناد دو ليطون في لي جوني. سي بوسيبل ماتنون كاين بزاف مشاريع عند مديريه الاخر كاين لو جاردان سيتادان ميديتيرانيان هو الفوقه في لو بلاطو اي سورتو لي جوني يفو لي بريزيرفي. الوغ باسكو علاه لي جوني راك في وهران من رومبوان تاع شيراتون تمشى غير ميم با كيلومتر تحس روحك في الاخر تلقى الحيوانات تلقى نبات حاجه اخرى تلقى لا بلايا ما عندناش بحر فوني لا فلور اخرى مدينه اللي في البحر وما عندهاش بحر وين تنجم تعوم بلا ما دير 20 ولا 30 كيلومتر هذه بروبليم. من البير كاميو قال اورون تون لو دو لا مير سا كونتينيو 70 ans après ça continue et la preuve le musée de la mer غادي نديروه بعيد على البحر. alors que le musée de la mer يجي في البحر. ما نجيب لكمش اكزامبل تاع نيويورك ولا نجيب لكم اكزامبل تاع بني صاف كاين ميزي de la mer جاي في البحر. هذه زعما تاع عقلانيه وهاد العقلانيه شوف المدينه ما يسيدهاش نيمبورت كي سي كيك شوز. دابا نهضروا على البحر وقعدنا في البحر واش رايك في لابيشري لا مبلعه لا بيشري والبور ولا جوتي اللي راه مبلعين كومبليتمون على ça y avait un grand projet de restructuration de retour de la ville vers la mer من la calère la pêcherie et le port. c'est pas possible que dans une ville méditerranéenne on n'a pas accès au port. c'est pas normal حنا عملنا partout بلي بور محلولين. كنا بدينا يدينا زمزم حتى للفار عملنا في كنا نصيدوا كنا تعلمنا كل شيء في البحر. مدروك كل شيء ممنوع تجي دايرين حديده ومبنترينها بالابيض والاخر باللي كاين دي فاغ باللي كاين البحر والباربولي غير حنا اللي عندنا باربولي في الجي ما كانش باربولي في لي بارتو غزوات بجايه داروا مهرجان دولي تاع المسرح في البور تاعهم. لا هذه تاع وهران والبحر قضيه حس على روحها كاع. دونك انا نولي القضيه نتاع لا نيسيسيتي لازم يكون عندنا مشروع عمراني. المشروع عمراني ماشي دراهم سي اون ديمارش. C'est une démarche, c'est une méthodologie. شاكي يقولوا ميثودولوجي c'est une méthodologie اللي تمكننا باش نعرفوا شو باغي نديروا بهذه المدينه. هي منهجيه وميثودولوجيه. هي فيها لي بوفوار بوبليك لي زاكتور دو لا فيل اي لي زوتيليزاتور دو لا فيل. سي سور هادو اللي لاقي يتناقشوا وتكون عندنا الصوره على المدينه. هادو لي فونسي كون فا ريكوبيري كيس كون فا اون فير. فوالا غادي نعطيك ان اكزومبل. أنا كنت في السيكتور يوربان تاع ميرامار السونتر فيل جاني مشروع تاع باش يديروا باركينغ في السونتر فيل في ميرامار. لي جون ما عندهمش وين يلعبوا كاين ان سيل بوتي ستاد ندير كي جانا ما رفضت ما بغيتش ندير باركينغ قلت لهم زيدوا ستاد حدا ستاد صح. أنا وخرت الفماك ديرنييرمون جو باس لقى بلاكا ديروا باركينغ ماشي باركينغ بروموسيون ايموبيليير R+12 دروك في السونتر فيل. هاد لي جون عليه تلقاهم واقفين وكيعيو من الوقف يدخلوا للقهوه وكيعيو من القعاد عاودوا يروحوا يوقفوا باسكو يا با ديسباس. نحكي هذه في السونتر فيل. انا شدانا الحي الصباح وكل السونتر فيل الي بوفر. ما كان صال دو سبيكتاكل ما كاين القهاوي والحيط. الوغ باغ كيما حي يجي في السونتر فيل كيما كافينياك كيما الاخر كلشي كاين بزاف عمارات رحلوا منهم السكان يقدروا يسترجعوهم هاد العمارات. هادو جوستومون كاين مشروع في لاباستي
سي ان مارشي تري انتريسون. لا باستي صافي بارتي دو باتريمون. كان عنده 3 حياة، دروك عنده حياة وحده. كان الصباح بكري يحطوا الخضره تاعهم، على الوحده يفوت الكاميون تاع لاميري ينقي. نعم. ويدير ميم لي برودوي باش الروائح هذوك كلشي كاريها تروح. ومن بعد العشيه غير الحوانيت، وفي الليل سي دي ريستورون اي دي كافي. Donc il y avait 3 nuits un seul. En plus, c'est un marché désordonné, indiscipliné إلى آخره إلى آخره. كاين بزاف même la rue هذوك Saint-Pierre peut être un quartier qui veut être revitalisé. Est-ce que نقدروا نديروا مدينة جديدة تماك؟ C'est possible, mais il faut un projet urbain, il faut retourner sur la ville. دروك شرحنا نشرو كل المشاريع السكاني داير après مور لا فيل extramuros. عابر الجيرها من السيركيسا يتبلعت غادي نبلعوا السيركلات كاع. دروك الا نولوا اون ميم طون سي با كونتراديكتوار اون ميم طون نولوا à l'intérieur de la ville et parce qu'il y a un problème de spéculation. غدوه c'est tout à fait normal. Les villes c'est comme ça. C'est pas تقدروا تشوفوا فيلم même pas sur la ville تاع نابل. Si on laisse ça va être la spéculation. Et une ville c'est des contradictions d'intérêt. Donc il vaut mieux les résoudre dans le cadre d'un projet urbain. يتلاقاو كاع اللي عنده مصالح شخصيه واللي عنده مصالح عامه وتكون مناقشه ويا دي لوا ويا دي ريغلومون ونلقوا حل لهذه الصوالح بصح ما نخلوش لا لوا كيما هكا. الوغ كاين حي واحد اخر اللي يعتبر داخل في تراث مدينه وهران وحاليا باسكو راه ديلابري راه ابوندوني كاع الدرب. واش رايك في الدرب؟ اسكو يقدر يكون هو النواه تاع هذه المدينه الجديده باريس؟ لا الدرب بو اتر ستركتوري. دروك كي نديرو حنا باغ اكزومبل اون فا سوفغاردي الدرب اون بو با تو سوفغاردي باسكو علاه زيمابل رشاو ميم سا سونتروتيان سي كوم لا سونتي دان اتر هيومان ولا ما تخليش حتى يطيح. دونك il y a des possibilités énormes maintenant de restructuration تاع الدرب باسكو on va récupérer du foncier on va l'aérer. نحلوه نزيدو مساحات مع داك الفيادوك اللي باي البروجي تاعكم مع لو فيادوك الى اخره ينجم يولي ان كارتي اتراكتيف. سيتي لان دي كارتي لي بلوز اتراكتيف دوران اي سي لا كي ني لا شانسون جوديو عرب. سيتي un quartier où on vivait surtout la nuit où il y avait énormément de musique et on écoutait de la musique arabe égyptienne juive الى اخره. علاش ولا presque un coupe-gorge. Ça ne peut pas être que du commerce. Et donc, c'est une possibilité de revitaliser. Ou le patrimoine qui peut aider l'urbanisme à mieux restructurer. Et le patrimoine va gagner. Donc, ce n'est pas très contradictoire. Chouf Wahran, elle a des possibilités. Par exemple, par rapport à Constantine, j'y étais dernièrement, ou là par rapport à Alger, elle a des possibilités de rénovation et de restructuration urbaine qu'on ne trouve nulle part ailleurs. عندنا du foncier disponible en plein centre-ville. C'est très rare les villes qui ont cette possibilité. صح. برشلونة كلاو على البحر. في مارسيل هاد الخطرة بناو الميسان في البحر. ما بقات لهمش أراضي. احنا عندنا هاد لا بوسيبيليتي في وهران. ولازم يكون في تفكير عميق. سي با اون افير تاع جورني دو لا فيل وقلب. سي فريمون تفكير عميق ومتوسع. مام الشعب اللي تكلم هنايا قبيلات الراي تاعه تانيك ناخذوا بعين الاعتبار. هكا الوهرانيين قاعد يشاركوا. جيستومون فيما يخص حبك امبوسيبل نقدروا نداولوا مدينه وهران ولا لا فيل في كيما نقولوا حنا في 1 اور. دونك حنا نيمغي بيان فوز انفيتي تعاود تجينا سمان بروشين ان شاء الله باسكو كاين بزاف صوالح. نعطيك مثال تالي بون في كنا نمشوا باغ اكزومبل في بوفار عدا بن عوده تشوف واحد مبدل البالكون دايره بلا بيير دو تاي واحد حاشاك مربي الكلاب في البالكون واحد داير الدجاج واحد بغينا ندخلوا في الحصه الجايه لما لا ندخلوا في التحضر زعما الناس اللي متحضره في مدينه وهران ولا تدخل في الارياف كيفاه نستطيعوا نتعاملوا معاهم ولا كيفاه نستطيعوا ان نوجهوهم كيفاه دون سو سونس. شوف هو باش الشعب يشارك الا نلقوا تقنيات ميكانيزمات باش نشاركوه. مثلا لا جورني دو لا فيل الا الشعب يشارك دون مانيير و دون اوتر. كيفاش احنا مثلا كجمعيه ما نهضرش على السلطات عندهم كجمعيه الاولى باغي نورو تاريخ تاع وهران باش بلا ما يقرا كتاب ينجم
في ربع ساعه ينجم يعرف التاريخ تاع وهران يقدر بكلشي. بهذا لو سونتر دانتربريتاسيون اوربان درنا دي غروند ماكيت شفناها تاع وهران بالقرون كيف تمشات باش نعرفوا كيفاش وهران كبرت، كيف كبرت وعلاش كبرت بهذه الصفه ومشي بصفه واحده اخرى. ثانيا الا نعرفوا بالشخصيات اللي داروا هذه المدينه. بارك الله فيك يا حسره. نقترح حنا بور 2016 في لا جورني دو لا فيل باش نكرموا الباي محمد الكبير يعطيك الصحه، اللي هو ماشي غير ليبيراتور دو لا فيل، برومي اوربانيست دو لا فيل. ما عندناش اي شارع يدي اسم تاعه. كان عندنا الشارع في وقت فرنسا قالوه انتر بارونتيز. الله قوي يدير الله يعطيك الصحه. شكرا. دونك هذه pour l'année prochaine on va faire aussi un film. Oui. Et en même temps on demande aux autorités de nous présenter un plan. Bien sûr. qu'il y ait une grande discussion هنا في la radio الباهية بالوالي لو مير السوسيتي سيفيل en direct. الناس تفهم يشارك. اي بور تيرميني بور كونكلور على تاع وهران شكون يخدموها كاع اللي يبغوها. بارك الله فيك. حنا قلنا واحد المقوله قلنا اون ني با اوراني اون لو دوفيان. اون بو نيتر اوران و سون فوتر دو لا فيل مي اون بو نو با اتر. محمد سيد الهواري زاد ما مات في وهران وخدم وهران والله العظيم. بارك الله فيك. الاراده الى نحبوا هذه المدينه نخدموها بطريقه اخرى. بارك الله فيك. نتلاقاو في السبت الجاي ان شاء الله مع المستمعين الكرام. دائما مستمعي الكرام نشكركم وغادي يعاود يجي نشكركم على حسن الاتباع. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو السبت الجاي ان شاء الله.